إحراز سونيا بن تومية على شهادة الماجستير كان أمر متوقع، لأنه النائبة النهضوية معروفة بلباقتها وجديتها وثقتها في نفسها. بكل تواضع نقول s'il y a quelqu'un معناتها qui maîtrise la langue française, c'est moi. Peut-être l'accent, ça fait longtemps que j'ai pas parlé en français, ça fait 10 ans, mais أني نتقنها ونعشقها اللغة الفرنسية، مستعدة لأي معناتها test وأي مباراة في المجلس التأسيسي على مدى إتقاني وعشقي للغة الفرنسية. الاحتفال بالماجستير كان كبير برشا داخل المجلس الوطني التأسيسي، وكان الحضور غفير، وشوية اللي غابوا هما أعداء النجاح. سونيا بن تومية النايبة المتألقة تولدت عام اللي ماتت أغاثا كريستي، خذت الباك زادة عامة اللي مات فرانسوا ميتيران، وتخرجت عام مذبحة الأقصى الثالثة. هي النايبة اللي كلامها الكل في الصميم، هي زادة الوحيدة القادرة على ربط أمور ما تخطرش على البال ببعضها، كيما قصان الماء والعروسات. يحب يدوش، يحب يسيق، يحب يعرس. يعني عام السيد الرئيس يحب يعرس، على خاطر في الفترة الأخرى كيف تقص الماء عروسات تبلبزت في بنبلة وفي ولاية المستير، ناس تمرمدوا كيف تقص الماء وهما قادمين على عرس والماعون مسخ، لا أراك الله، والذراري صغيرات يزرقوا في الثنية وكل. ماذا بينا كان سيد الرئيس يفرحك ويبارك فيه، كان الأشياء هذه كل معناتها تؤخذ بعين الاعتبار. صياغة الدستور وصياغة العروسة. الصياغة على سميناها الصياغة مش لعبه، راهو بالدارجة نقولوا الصياغة، الصياغة اللي جابها العروس لعروسته، الصياغة اغلى شيء، كيف كيف الصياغة اللي هي كاينه الدستور، لا بالحق معناتها السيد الرئيس، الصياغة للدستور يلزمها تكون معناتها باهيه وما فيهاش وحده. وهي زادة صاحبة مقترحات متميزة وفريدة من نوعها. ابسط شيء للحكومة التونسية إذا تكرم شهدائها وتعمل لهم دار للشهيد، هي أمور رمزية في كل ولاية يلتقي فيها الشهداء، خاصة كي يبدأ المجلس فارغ من نواب. فالرجاء تحميل المسؤوليات لكل اللوبيات الخفية التي تريد إجهاض ولادة المجموعة البرلمانية النسائية. وشكرا سيدة الرئيس. بارك الله فيك، بارك الله فيك زميلتي العزيزة. ومهما قالت النائبة سونيا بن تومية ومهما قدمت من مداخلات رشيقة ومثيرة للجدل، كان لها الصدى لدى التونسيين. تبقى قصيدة الألم من أروع ما يمكن أن تسمعه من بن تومية. ألم الألم، أتألم ولا أتكلم، أتكلم ولا أتألم، ولكنني أتألم وأتكلم، لكن أود أن أتكلم، أن أقول أتألم فلا أستطيع. ليس جبنا، ليس خوفا، ليس رهبة، ليس وألف ليس، قد تكون رغبة مكبوتة محجوبة تبعث في حزنا أبديا وتجعلني أتألم ولا أتكلم.